طبعا كلكم حتقولوا لي شنو انت صغير جايب جهاز مال ice cream، بس اوقفي اوقفي، خل اقول لكم ليش جبت هذا الجهاز. باعوا، اول شيء هاي تسوي لنا ال ice cream، بما انه الاطفال يحبون ال ice cream، هم مو اطفال، جني. فايش فكرت؟ قلت اضرب عصفورين بحجر. اول شيء اجيب اسوي لهم ice cream صحي، هاي نقطة، مو مثل اللي موجود بالمحلات، يعني المكونات اللي احطها بال ice cream اني اللي اسويها. اي شيء اقدر احطه بهذا الجهاز يطلع لك ice cream عالي البروتين، كالوري مالته قليل وصحي. وايضا اني استفاد من عنده، اقدر استخدمه بال whey protein مالتي. ففكره كلش حلوه. مثل ما تشوفون، طبعا اكو كتالوج بيه هواية اصناف، يعلمكم على وحده وحده، يعني فد 200 نوع، 200 طعام. ففكرة كلش حلوة. إن شاء الله بس أشغلها وأجربها وياكم وأشوفكم شلون راح يطلع ال ice cream من عندها.